ملخص كتاب لغة الجسد للمؤلفة باربرا بيز. لغة الجسد هي اللغة التي تخفي خلفها المشاعر الحقيقية لكل إنسان، فهناك قواعد بيولوجية تتحكم في تصرفاتنا وتحركاتنا وردود أفعالنا، وتعتبر لغة الجسد انعكاسا للحالة العاطفية للإنسان. في المرجع الأكيد للغة الجسد قدمت باربرا بيز وزوجها آلان مادة سلسة الفهم بطرح رائع يوضح لنا مفهوم السلوك الحركي لكل المحيطين بنا. فهذا الكتاب هو نتاج أبحاث ودراسات استمرت 30 عاما، لذا استحق أن يلحق به عنوان المرجع الأكيد للغة الجسد، فهو حقا كتاب رائع وممتع. أؤكد لك أنك بعد قراءته سترى أشياء لم تكن تراها من قبل، وكلما تنتهي من أحد فصوله تجد المزيد من الحقائق تظهر أمامك تلقائيا، وستود أن تطبق ما قرأته في الكتاب، فتجد نفسك تحاول التفحص في حركات وإيماءات الناس من حولك حتى من لم تعرفهم. فهو علم رائع، ولسوف تستمتع بمعرفته أيما استمتاعا. كتاب لغة الجسد لباربرا بيز يحتوي على شرح مفصل لتفسير إشارات وحركات الجسم، مدمج بصور لتوضيح هذا الشرح. فالمعرفة بلغة الجسد تتيح لك الغوص في أعماق كل إنسان، فتجعلك تحيا تجربة رائعة ومثيرة. فبعض السياسيون كما ذكرت باربرا يعتقدون أن النجاح السياسي يتعلق بالشكل والمشاعر الظاهرية لكل منهم، فيحاولون تعلم مهارة تفسير لغة الجسد، ومن لم يمتلكون الوقت الكافي لتعلم هذا العلم يستعينون بخبراء في هذا المجال، يتخذون منهم مستشارين ليعلموهم كيفية الظهور والتعامل بطرق تجعلهم يبدون وكأنهم أشخاص مثاليين ومميزين. فهو يعتبر أحد الفروع الأساسية لعلم الفراسة، حيث يمنحك ذكاء خاصا للتعامل مع كل شخص بالطريقة التي تناسبه. مقتطفات من كتاب لغة الجسد لباربرا بيز. كيف يعرف العرافون الكثير؟ إذا كنت قد ذهبت لأحد العرافين من قبل، فمن المرجح أنك قد اندهشت من الأشياء التي يعرفها عنك، أشياء ربما لم يعرفها أي شخص آخر، ولهذا لابد أنهم يملكون حاسة إضافية تمكنهم من معرفة الطالع، أليس كذلك؟ أظهر بحث في مجال علم العرافين أنهم يستخدمون تقنية تعرف باسم القراءة الباردة، وهي طريقة يمكن أن تكون دقيقة بنسبة 80% عند قراءة شخص لم تره من قبل. وبينما يمكن أن يبدو ذلك وكأنه سحر لمن يتسمون بالسذاجة، إلا أنه ببساطة عملية قائمة على الملاحظة الدقيقة لإشارات لغة الجسد، بالإضافة إلى فهم الطبيعة البشرية ومعرفة بالإحصائيات المرجحة. وهذه التقنية يمارسها الوسطاء الروحانيون وعلماء الفلك وقارئ الكف لجمع المعلومات عن الشخص. فتح راحتي اليدين لتبين أنه لا شيء مخفي فيهما، وأكتاف منحنية لحماية الحلق من الهجوم، ورفع الحاجب وهو أيضا إشارة عالمية تدل على الخضوع. للتقييم النقدي قد يستخدمها الشخص عندما يشعر بعدم التأثر أو الإعجاب بما يسمعه. إحدى قدميه فوق الأخرى بإحكام، وذقنه لأسفل، وكان يوما من أيام الشتاء الباردة، فهذا على الأرجح يعني أنه يشعر بالبرد، وليس أنه في موقف دفاعي. ولكن إذا استخدم الشخص نفس هذه الإيماءات وهو جالس معك على مائدة بينما تحاول أن تقنعه بفكرة أو بمنتج أو خدمة، يمكن تفسير هذه الإيماءات على أنها تعني أن لديه مشاعر سلبية أو أنه يرفض عرضك. والموسيقيون والجراحون وغيرهم من ذوي المهن الحساسة التي تتطلب استخدام الأيدي عدم المصافحة عموما، ولكن إذا اضطروا لذلك فقد يستخدمون التصافح بطريقة السمكة الميتة، وذلك لحماية أيديهم. والشخص الذي يرتدي ملابس فضفاضة جدا أو ضيقة جدا قد يكون غير قادر على استخدام إيماءات معينة، وهذا يمكن أن يؤثر على استخدامه للغة الجسد. المرجع الأكيد للغة الجسد من تأليف آلان بيز وزوجته باربرا بيز، الثنائي الذي تفوق وبرع في كتابة وتأليف مجموعة من الكتب التي تعد من أفضل الكتب التي تلخص علم النفس في مضمون مبسط
بشرح سلوكيات وتصرفات وردود أفعال البشر. تجدون رابط شراء الكتاب بمربع الوصف أسفل الفيديو. إذا أعجبك الملخص اضغط على لايك وشاركه مع أصدقائك، واشترك بالقناة وفعل الجرس ليصلك جديدنا.